دخلت لواحد ال groupe راه دايرين لي ال ads في فيسبوك. المهم راني صوبت واحد ال groupe فيسبوك، اللي بغى يدخل لشي حاجة غادي يلقى الرابط ديالو تحت من الفيديو. المهم دخلت لواحد ال groupe بالصدفه، inDrive ما inDrive، وانا ندخل وهي تصيفط لي message: السلام عليكم. السلام، معك سميه من ادارة inDrive. شو النصب والاحتيال كيدير. انا بغيت نجاوبها، شفت فيها صافي، شفت ال message بغيت نجاوب، اش من ادارة واش من دابا هادو شنو كيبغيو؟ انا نقول لكم شنو كيبغيو. مسكين بنادم ما عارفش، ما كاين اللي ما عارفش معذور، ولكن الا تفرجتي دابا خصك تعرف ما تطيحش في هذا المشكل. دابا انت ما كتقول لها باغي نتسجل، كتقول عندك طوموبيل، كتقول عندي طوموبيل، كتقول لك واخا صور ليا carte grise، صور ليا permis، تصور انت صيفط ليا. كيمشيو هما كيصايبوا inDrive account inDrive بالوثائق ديالك كلشي ليه، وكيمشيو كيبيعوه لشي واحد، ولا هما كيمشيو يخدموا به شي بلاصة، وانت في دار غفلون. انت ملي كتبغي تسجل من نهار كتعيق كتبغي تمشي تسجل في inDrive، كيقول لك اودي انت راك déjà مسجل. ولا حتى هما اش كيديروا لك؟ كتصيفط المستندات كيقول لك تسنى، بقاي تتسنى واحد العامين ولا 3 سنين. الاخر يمشي يدير لك شي motif بالوثائق ديالك، بال permis ديالك، بكلشي عندهم تما في inDrive، يمشي يكريسي بها ولا اش غيدير بها، ولا وقع شي مشكل يجيو لك انت، وانت راه ما داير لا بيدك لا برجليك. علاش؟ حيت ديك الساعة application خدام بها ال matricule ديالك، خدام بال permis ديالك، خدام بكلشي، ولكن انت في داركم واحد اخر خدام. نهار يوقع شي مشكل يعرفوا هذاك اللي مول l'application. يعني ردوا البال من هذه المسالة هذه. الا بغيتي تسجل في inDrive كتمشي ل Play Store، كت installer inDrive وكتسجل فيه direct. ما كاين لا اجي نسجلك لا حكا واحد السيد كيسجل، لا هذاك الشيء تخربيق. غيدوا لكم الوثائق اللعيبات، يصايبوا account ات في inDrive يبيعوا فيهم. كاين اللي كيبيعوا ب 2000 درهم، كاين اللي كيبيعوا ب 3000 درهم، حيت بنادم كيكون مثلا inDrive ديالو تسد ليه، سدوه ليه، كيمشي يشري واحد خدام بيه ديال واحد اخر صافي وغادا. المهم ردوا البال من هاد المساله. دخلت لهداك ال groupe، دايرين واحد ال groupe ديال الواتساب، دخلت ليه. ايوا سيدي ملي دخلت ليه كنلقى بنادم كيسول. واحد سولهم قال لهم: الاخوان، الله يرحم لكم الوالدين، انا باغي نخرج طوموبيل جديدة وباغي نخدم بها inDrive. قلت لي انا comment يت ليه، قلت ليه خويا، وانا screenي ليه، screenيت ليه واحد الكورسه وانا نضرب ليه الحساب. قلت ليه: ها انت خويا، ها كورسه بشحال، ها شحال غيشيط لك في جيبك. قلت ليه: وزيدون انت غتشري طوموبيل جديده، قلت ليه من نهار غيبدا في هاد التقرقيب ديال ال kilométrage، حيت كل نهار غضرب واحد 200 كيلو. 200 كيلو عرفتي شحال جاتك في العام؟ 200 نضربوها في 30 مضروبة في 12، 72,000. 72,000 كيلو غتضربها انت غتضربها وتقدر توصل حتى 100. حنا غنديرو 100,000، غتضرب 100,000 حيت في الصيف كتحرك ال trajet طوال اللعيبات هادي، غتضرب واحد 100,000 في العام. واش تتخيل معايا طوموبيل شاريها انت double vie وغتضرب بها 100,000 في العام؟ راه ولات بحال الطوموبيل ديال location، غير location انه كيكري لك حتى الطوموبيل، كتجيب لي واحد 300 ولا 200 درهم في النهار ديالو، ما كيعرف فيها لا مازوت لا حتى شي حاجه. الطوموبيل مخلصة راسها، هو اصلا شاده traite، انت غتمشي تخلصها كاش ياك، وتاخذ واحد 16 مليون ولا 18 مليون، نديرو حنا 16. واش هذيك 16 مليون واش انت ضامن انك غتجمعها في inDrive؟ screenيت ليه الكورسه، حسبت ليه، قلت شحال شريت لك، وقول لي وشنو اخويا شنو زعما ما affaire ما والو. قلت له هو اللي بان لك انت، حسبها انت، هو اللي بان لك، انت راه غتمشيها بدرهم الكيلو. قلت لي غادي نشيط لك؟ الله اعلم. قلت لي الطوموبيل غتولي كاملة كتقرقب، الروتينات كامل غياكلوا الدق، moteur كلهم غادي ياكلوا الدق، يعني راه ما affaire ما والو. نقز واحد اخر حتى هو، اش قال لهم؟ قال لهم: السلام عليكم، انا بغيت ندخل ال inDrive، شنو هما؟ شنو هي الحاجة اللي ما خصنيش نديرها، شنو الاغلاط اللي ما خصنيش نديرو. نقز واحد قال لي شوف، الخطا اللي ما خصكش ديرو هو ما تعلقش التليفون في الطوموبيل، صافي، ما تعلقش الطوموبيل في التليفون. قال لي ولا ركبتي معاك السيد راه كيدوي من نيتو، من هضرته، من نيتو، زعما من خالص النيه. قال لي ولا ركبتي معاك شي واحد، قول لي الا سولونا ال gendarmes ولا البوليس ما تقولش انا inDrive. شوف بنادم المشكل فين عنده، انا inDrive كاملة داير الفيلم على ما تعلقش التليفون ووصل ال client. انا عمرني وصيت شي client، اول حاجه. ثاني حاجه، التليفون نعلقو ما نعلقوش هذاك كيبقى اختيار ديالي انا. ماشي قال لي رد البال انك تهز شي واحد في شي بلاصة اللي هي مشبوهه، او انك تهز شي واحد غادي بشي ثمن اللي هو قليل، وعندك تصيد ما تحسبش kilométrage، وعندك تصيد انك تمشي لشي trajet وعارف راسك انك ترجع خاوي، وعندك عاوتاني تقبل شي واحد مثلا عنده ثلاثة نجمات ولا هذا كيكونوا فيه المشاكل، تقدر توصلو يقدر يهرب لك. المهم راه فيه شي plan، حيت ثلاثة نجمات ما كيجوش كيعطوها. انا كي réclamer بين الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس وغادي كيعطيو ثلاثة نجمات. كيعرفوا السيد عنده دا كيستعمل هذاك التطبيق على حساب اغراض شي حاجة اللي ماشي هي هذيك، يا مخدرات يا شي حاجه. المهم هادو هما النقاط اللي خص بنادم يركز عليهم. الطوموبيل تكون نقيه، انت تكون نقي، فهمتيني، الطوموبيل ديما تكون مغسوله، اللعيبات فيها كلينيكس، فيها رويحه زوينه، فيها هادشي الاساسيات. انت مشيتي لي قلتي لي لا ما تعلقش التليفون، صافي حكا معلق هو التليفون، صافي وندير ما بغيت. هو زاد كمل وجملها قال لي وهاز مع راساتك. واش هما كيقولوا هاد الهضرة باش يستفزوا بنادم اللي خدام في inDrive ولا ما عرفتش؟ حيت دابا ال domaine طاح عليه البق. كانت inDrive كان بنادم خدام بالعز، 7 دراهم الكيلو، فهمتيني، خدام بنادم بالعز. دابا شنو بقى؟ بقى داك الهايش بايش هو اللي خدام فيها، ها اللي اسمها inDrive، طوموبيل démarrer، application يهز، ما عارف حتى شي حاجة، ما يعرف يحسب، ما يعرف يدير حتى شي حاجه، خدام وصافي. اش كيدير هو؟ كيدير ها كطلع ليه هادي مثلا كيقول 21 أو 21 كيلو ب50 درهم، كيدير ها 21 كيلو ب50 درهم، 21 50 درهم زوينة، صافي زوين. اجي حنا نحسبوها، زيد غنديرو شحال؟ 52 درهم، ياك؟ عقلو معايا مزيان، 52 درهم نقصو منها 12.48%، هاد القاعدة حفظوها، 45 درهم، 45 درهم غادي نقسموها على هاد ال kilométrage اللي بالخضر هي 21 و800، دير هي 22 مقسومة على 22، 2 دراهم. الطوموبيل غتاكل لك درهم، يعني غادي نديرو هاد 45 نقسموها على جوج، 22 درهم. متى 22 درهم فيها درهم ديال المازوت، غدير درهم حيت الطريق عامر راك عارف، غدير درهم ديال المازوت، هاد 22 درهم غادي تنقص منها غير واحد 3 دراهم، ديرها للطوموبيل مثلا ديال ال vidange واللعيبات، ديرها 3 دراهم حتى في كل كورسة ديال الطوموبيل، بقات لك 19 درهم. غتوصلو فين هو انت دابا؟ انت الجهد ديالك، صحتك انت فين هي؟ فين هو خلاصه؟ الصحة ما عندهاش ثمن. 19 درهم هي ديالك انت، هاز واحد ولا جوج ولا ثلاثة ولا أربعة، هما غالبا غيكونوا شي أربعة، نادرا فين غتلقى واحد، نادرا. إلا مبقيتيش تلقى واحد غتلقى أربعة. هاد 19 درهم هي اللي شيطانك انت، قسمو على أربعة، بحال ديتي انت بنادم ديتيه ب5 دراهم، بحال غادي بواحد منين la maison مازيراتي من عين تكي، هادي راه بنت هادي ديال جيجي، من عين تكي لتما غادي بيه انت ب5 دراهم للواحد. دابا بيني وبينكم واش دابا inDrive فيها فلوس؟ واش دابا نتوما بان لكم inDrive؟ دابا نتوما حكموا. هاد 52 درهم شحال خصها تكون في الاصل؟ احنا نديرو لها واخا هاد الثمن اللي غادي يعطوني، ها انت 80 درهم، يعني 78 درهم. 52 درهم. حيد لك 26 درهم، 26 درهم زيد على ديك 19 هي 45 درهم. اذا 45 درهم غديرها انت في ديرها انت في جيبك، راه ماشي هي 19 درهم. واخا شحال عطيناك ديال الوقت هنايا باش تمشي باش توصل؟ هي غادي تلقاها تما. لا مشاو، داها شي مسخوط هذا اللي داها مسخوط الوالدين، هذا اللي داها الخوت راه 19 درهم اللي غيدير في جيبو صافي. علاش بنادم كيقول لك راه انا ملي كنخدم على كورسات صغار راه ما كنربح والو، بعكس هذوك الناس اللي كيمشيو لكازا وكيخدموا بفلوس اللي هي يعني فوق 50 درهم فوق هذاك، كيجيبوا في العشية كيجيبوا واحد 300 درهم. راه كيجيب اصحيبي 300 درهم، كيجيبها غير في l'application، كيجيبها غير في l'application، راه ما كيجيبهاش في جيبو. راه باش تعرف انا دابا حسبت لك كلشي قدامك، راه 300 درهم غيحيد منها 200 درهم ديال المازوت، حيت راه غادي يحرث بها مزيان. طن 45 22، يعني 22 غنضربوها في 6، هادي فيها 43 درهم، 43 درهم غادا لسيدي مومن ياك، راه غتطلع ليا انا 60 درهم وغادي حتى لدرب غلف غطلع ليا 60 درهم. واش فهمتوا ال plan كيفاش؟ يعني ما غتبقاش هاد، ما غتبقاش 16، غتولي 25 كيلو في 60 درهم، يعني غتزادك 10 كيلو، 10 كيلو يلا غتزادك فيها نتايا واحد 10 دراهم. فهمتوا دابا؟ قد ما كطوال المسافة قد ما كينقص عليك الثمن ديال الكورسه. واخا نديرو هادي 17 كيلو 44 درهم، 44 درهم 17، واخا 44 درهم نقصو منها 12.48%، تبقى 38، نقسموها على 17، جوج دراهم و26، جوج دراهم و26، جوج واش شاط لك؟ شاط لك والو، ما بقاتش 3 دراهم. كانت في الوقيته، واحد الوقيته انا بعدا خدمت فيها كانت 3 دراهم. انا بعدا ملي كنلقى راسي خدام ب 3.60 3.70 كيطلع لي الدم. وهادشي trajet طوال، وحق الله العظيم الا trajet طوال، المعارف وسميتو ومدينة، المهم كطلع لي 3.70 3.80 كنكعب كيطلع لي الدم، كنقول ما خدام ما والو. ودابا انت كطير وتنقز يلاه كتبان لك 2 دراهم فاصلة. انا علاش دابا ما كنقبلهمش هادو؟ واش انا مالي؟ ما انا في طوموبيلتي، انا جالس، انا فايق، المازوت كاين، كلشي connexion كاينه، ال solde كاين، كلشي كاين. علاش انا ما باغيش نشد هاد الكورسات الطوال؟ ما مخرجينيش، حيت غادي نمشي غادي نتحنط، غنمشي غنضيع مع واحد الساعة ونص ديال الطريق، حيت دابا l'autoroute بين المحمدية وكازا في هاد الوقيته ديال اكتوبر راه فيها الاصلاحات وفيها داك الشيء، راه ما نعاودش لكم الطريق كيفاش دايرة. راه دابا انا جيت هنا للحي الصناعي ياك، جيت للحي الصناعي راه جيت بزز بزز شي نص ساعة ولا مضيعة ديال الوقت. ما غالبانيش انا انني نمشي حتى انا ندن، ولكن لا ما مسلكانيش، ما مسلكانيش. ماشي نقول. لا لا، خصني نوض نحرك الروايد ونترزق وندير هادي. لا، انا كنت نحرك الروايد انا على الخسارة ونبقى جالس احسن ليا. شي نبقى جالس بحال هكا مكالمي مريح هكا احسن ليا، احسن ليا. ماشي نبدا نكذب على راسي، انا نوهم في راسي انا هزيت هادي وهزيت هادي. انا موحش في عباد الله نبدا نهز فيهم وعلى الصباح. انت كاين اللي كتقول لي صباح الخير كاع ما يرد عليك كاع، خصوص الدريات. لا، كتقول لي صباح الخير كتسحب البشر، كتبغي كتفايل معاه زعما نهير يكون زوين وهذا. لا، هو ما كتسحبك انت اللي قلتي لها صباح الخير بحال قلت لها عطيني النمرة ولا ما شنو كيقول لها راسي. اودي الله يهدي ما خلق وصافي. شوف، بغيت ننبهكم في واحد القضية، ردوا منها البال. هذاك ال plan ديال مثلا كتهز شي واحد، كتهز شي واحد كيقول لك واش بان لك فلان تبقى خدام معايا ديني وتجيبني. كتقول لي كيفاش؟ كيقول لك مثلا ديني واحد ال trajet ديال، وهذاك ال trajet ديال 60 درهم aller 60 درهم. كيقول لك انت هاد ال trajet هذا 60 درهم ياك، وهو خدام كدي انت الخدمة ب 60 درهم وكيرجع هو ب 60 درهم. هذيك البلاصة اللي كيرجع لها هو ب 60 درهم ما فيهاش كاع، ما فيهاش inDrive. واحد الخلا مليوح تما واحد. ايوا سيدي، ملي غادي يقول لك ديني وديني وغتجيبني، اش كيدير لك؟ كيقول شوف هاي 60 درهم اقتطاعات وداك الشيء، حيت دابا غديني وغتجيبني، عرفتي اش غدير؟ نديروها 100 درهم. كيقول لك 100 درهم، انت اش كتقول؟ كتقول 100 درهم مضمونه في النهار شهريا جاتني كدا طن هادي مزيانه. كتقول لي سير على الله واخا. اش كيولي يدير لك؟ ردوا البال. كيولي سيدي يقول لك تعطلتي عليه، تعطلتي عليه، كيعيط لك فينك جي دابا، كتجي عنده. يعني كتولي انت خدام عنده، خدام عنده 100 درهم النهار بطوموبيلتك بكل شي لك. كتولي انت مرهون بالوقت، كتولي انت تنوض عنده مع ديك 7 خصك تمشي عنده، مريض خصك تصيفط ليه شي واحد، كاينه الشتا طوموبيل خاسرة ما سوقوش في هذاك الشيء خاصك تمشي عنده. العشية عاوتاني غيخرج لك مع 6 خاصك حتى 5 تحبس الخدمة. الا جاتك شي كورسه ماشي في ال trajet ديالو لا، خاصك تمشي عنده 6 تجيبو. ملي كتوصل 6 ما كتبقى، ما توصل 5 ما كتبقاش تخدم، خاصك تمشي عنده هو وتجيبو، تجيبو في الوقيته. كتولي انت سائق خاص 100 درهم. ملي كتجي تحسبها كتلقى راسك ما كتشيط حتى شي حاجة والو. علاش؟ حيت انت ما كيقول لك هو 100 درهم فاش دار لك القالب هو، حيت ملي كدية كترجع خاوي، كتعاود ترجع عنده خاوي في العشية كتعاود تجيبو. يعني انت غادي ب 25 درهم جايب 25 درهم، غادي ب 25 درهم جايب 25 درهم، اللي دير واحد ال trajet اللي هو في الاصل خصو يكون 70 درهم 80 درهم في الوحدة. انا تعرضت عليا هاد القضية هادي والسيد ندير معاه النقط على الحروف. دابا هو اش قال ليه راسو؟ قال ليه هو ان inDrive كي يعني كيقبل غير اللي كان، حيت هو جرب انه كي lancer واحد الكورسه كينقص ليها الثمن كيف يتخاطفوا عليه. كيقول يعني inDrive كيقبل اللي كان، اللي كان كيقبل. يعني غتعطيه 200 درهم راه غتبان ليه 200 درهم ما عرفت شنو، 100 درهم يعني 100 درهم ما عرفت شنو هي في النهار. ردوا البال من هذه القضية وما تطيحوش على راسكم الدل المدلولين. رضيتوا بجوج دراهم وبدرهم الكيلومتر هانيه، ولكن باش تدلوا راسكم حتى لهاد الدرجة ردوا البال. انا من اللي قال لي طن طن طن، قلت لي فلان اجي اجي نحسبو انا وياك، قلت دابا هادشي كدوي عليه خلينا من الكورسات، كتسمى سائق خاص، سائق خاص يعني انا خصني نجي عندك انت في اي ظرف كان ياك. قلت لي الشريف، اضعف حاجة غنقدر، ال minimum غنقدر ندير معاك انا هو 300 درهم. لا، بزاف عليا انا، حتى بشحال ديتيني؟ قلت شوف، بشحال ديتك نساها، ديك بشحال ديتك قلت لها نساها، قلت راه نديك ونجيبك، نديك ونجيبك في البلاصة 60 60 هي 120، راه عندي الرباح. انت قلت لي غتشدني، غترهني، غتفيقني في الصباح مضبوط بالوقت، يعني مضغوط، يعني يكون عندي الغرض اللي كان ناجلو على قبلك انت. راه وليت انا سائق خاص ديالك انت، بيا انا وطوموبيلتي. ولا الطوموبيل عندك شحال كتاكل كاع؟ قلت انت ما سوقكش شحال كتاكل الطوموبيل. الطوموبيل شحال غدير ولا تاكل؟ طريق طويلة مثلا vitesse 1 ديرها 16 ريال، هي زيد شحال حسبتي لها نتايا؟ 16، عندك واحد 80 كيلو في النهار ديالك انت بوحدك، شحال حسبتي لها؟ دير سيدي 80 في 16، جاتك كدا، وخلاصي انا فين هو؟ انت دابا حسبتي الثمن ديال المازوت على اساس ان طوموبيلتك نتايا غير ما غتسوقهاش وما دافع فيها حتى درهم، غتخلص ليا المازوت صافي ونبقى ندي فيك ونجيب فيك. انت هذا هو الحساب اللي درتي. وشوف يا صاحبي، بنادم بنادم يا خويا خطير، وحق الله العظيم. راه ديما شوف نوصيكم، راه ديما هذاك السيد اللي كدية وكاع اللي يقول لك ديني وجيبني، عرفوا انه راه حاسبها ودارسها وقاريها وجويعه. علاش جا عندك انت واختارك وقال لك تولي ديني وتجيبني وبهذاك الثمن؟ يعني ردوا البال من هذه المسالة. قلت ها هي 300 درهم، ها هي الكره عندك، فكر ورد عليا. وانا نزبطو زيرتو، قال لي لا لا، واخا واخا، صافي صافي. دابا اش غيدير؟ غيقلب على شي واحد اخر، شي victime، شي واحد مسكين اللي ما عارفش، غادي يجي غيقول لي طن، غيقول لي ايه بسم الله مرحبا، غيمشي النهار الاول، النهار الثاني غادي abonne، غيشوف واحد اخر وغادي يبقى هو غادي فابور صافي، ما فهمتيني. وكيزاي قال لي ونديرو الخلاص الشهر، وانا ندير ليه بحال هكا. قلت ليه خلاص الشهر واخا، شحال عندك في النهار؟ قال لي 23 يوم. قلت ليه واخا، خليته هو حسب، دخلت حسب حسابه هو، انا نقول لكم حساب اللي حسب، دارها دار 80 كيلو مضروبة في 0.80، 16 ريال، طلعت لي 64، طلعت لي 64 درهم حساب 16 ريال. قلت لي دابا هو هادشي اللي حسب ليا. قلت لي اجي نديرو حنا حسابنا، غنديرو قلت لي 80 كيلو، 80 كيلو قلت لي غنضربوها في 4 دراهم ديال ال inDrive. قلت لي حتى 80 كيلو انا ضربتها معاك حتى في ال inDrive، قلت لها شحال غنجيب فيها؟ قلت لي هاي 320 درهم، 80 كيلو قلت لها غنجيب فيها 320 درهم. واخا، قلت لي هادي انا حيدت لك 20 درهم، قلت لها هي 320 درهم، قلت لها راني حيدت لك 20 درهم حيت هادي ديما. قلت له غادي نضربوها في 23 يوم، ها هي شحال؟ 7360 درهم، هادي خصك تعطيني انا في الشهر ديالي، حيت انا غنولي خدام معاك انت. واخا تقول لي عندك، قال لي حيت عندي، قال لي عندي نص ساعة انا، قلت لي لا ما عندكش نص ساعة، قلت له عندي انا خصني نفيق مع 7، اللي ما خصنيش انا نفيق مع 7، واخا انا normal شنو دابا انا 7 انا فاهم، خصني نفيق مع 7 على قبلك. قلت له خاصني 4، 4:30، 5، خاصني على الاقل 5، خاصني صافي نحبس الخدمة انا باش يلاه ندير départ ونمشي عندك. قلت له وقيته ديال 5 و6 هي اللي كيخرجوا الناس من الخدمة كتكون فيها الخدمة، والوقيته ديال 7 حتى 8 اللي غنديك انت فيها هي الوقيته اللي غتكون فيها الخدمة. قلت لي هذوك بوحدهم نخدم فيها ديك الساعة نجيب فيها 150 درهم، والساعة الاخرى نجيب فيها 150 درهم. قلت له بخير، قلت له مخلص في نهاري ماشي مخلص في الشهر. ملي حطيت مع النقط على الحروف السيد هو يلبد، قال انا نمشي نشوف شي دمدومه، شي ضحية، شي واحد يلاه قال بسم الله ونصب عليه، فهمتيني؟ ماشي نتعامل معاه ولا نصب عليه، كيشوف مصلحته هو، يشوف مصلحته هو فقط، والله ما كيفكرك حتى في 5%. شي دخلناك بالله حتى اللي كتقول لي، قلت لي كتقول لي 100 درهم، قلت له واش دابا انت بيني وبينك 100 درهم مسلكه؟ بقى يشوف فيا، قلت لي واش مسلكه؟ قلت لي قولها لي، قلت لي جيني نيشان، قلت لي انت دابا هذا الحساب اللي عطيتك واش بانت لك انت ان 100 درهم فلوس؟ 100 درهم فلوس، بسم الله. قلت لي واخا سيدي نحسبوها حنا كاع. قلت لي انت دابا درتي 100 درهم وضربتيها في الشهر. قلت له حيد واخا بلاتي نديرو حنا سيدي نديرو 80 مضروبة في 23 يوم عطاتنا 1840 درهم كيلو مضروبة 0.80 16 ريال، 1472 درهم، 1472. عقلوا على هذه 100 درهم. شحال بقات لي انا؟ بقات 828 درهم. قلت هادشي اللي بقى لي انا. قلت دابا حتى نبقى ندي فوق نجيب فوق ندي فوق نجيب فوق ب 16000 ريال، انا اللي غناخذ 16000. دايرة 16000 ديال في الصيف كنت كنضربها في نهار. هاد الخدمة هادي ماشي ديال جمع الفلوس، لا. انت هذا مالو اصاحبي؟ بلاتي 80 درهم 63 درهم، انت ناقص لينا صاحبي 21 درهم، حشومه كاع. 21 درهم راه هي هادي، كنمشيو غادي نديرو باقي قهيوه، حيت راه غنديك تجي النواحي ديال عين سبع. انا متوقع كدير ليا رفض، واش انا عارف كتقبلني؟ سامعين ب inDrive، نتوما inDrive وليتو ديروا لها بحال الطاكسي، والله الا وليتو ديروا لها بحال الطاكسي بالله. المهم الدراري اللي خدامين في inDrive، ملي يقول لك شي واحد ديني جيبني، ديني في الصباح جيبني في العشية، ما كتبقاش كورسه، انت تمشي تولي السائق ديالو، سائق خاص. يعني حتى لو واحد النهار فقتي مريض خاصك تعيط لشي واحد ت remplacer يه، وهذاك الدري اللي غي remplacer غتجي حتى تخلصو، يعني غادي ي dépanner ك، خاصك تجيب لي remplacer. كيف ما كانت الظروف راك خدام، كتولي خدام عنده، خدام معاه بواحد ال salaire. الا كنتي انت غتخدم بثمن الكورسه ديال inDrive، اسمح لي خويا، هذه كتسمى خدمة وهذه خدمة. الكورسه ديال inDrive راه بوحدها، وخدمه ديال انك سائق خاص راه بوحدها، ما تخلطوش، راه كل حاجة بوحدها. ماشي واحد ديتي ب 30 درهم يقول لك وفلان ديني وتجيبني ب 60 درهم وانت تقول لي اه ديني وجيبني ب 60 درهم. المهم هاد القضية ديال كنصيحه مني انا، شي القضية ديال دير client وتبقى تمشي عنده وتجي عنده، من الاحسن بلا ما ديروها، والله بلا ما ديروها. علاش؟ راك خاسر 100%. واخا انت تقول لي غدير ليا واحد ال salaire كذا، هو ما غاديش يبغي، ما كيحملش هو ديك الهضرة، حيت هو ما مسلكاش، فهمتي؟ وما تقولش لي انا لا نعطيك انا 7000 درهم في الشهر، لا، نعطيك انا غير نخلصك المازوت ونعطيك واحد 500 درهم. هادي راه درت لها انا 16 ريال الكيلو اللي غتاكل الطوموبيل. شي مرة كنتي غادي معطل راه غتعفط، راه غتولي تلوح في درهم في الكيلو، يعني ما غيشيط لك حتى ريال، ما غيشيط لك. كاك خلصك المازوت، خلص لي ودي المازوت، هاك المازوت سير كولو، راه انا داير معاك، راه انت راه غتاكل لي 1500 درهم ديال المازوت بوحدك. هادي 12 كيلو، بغيت نعرف واش مطلع عليا انا 12 كيلو هادي في كاين هذا بلاتي في كاين، شوف في كاين. علاش 12 كيلو؟ ما فهمتش 12 كيلو. ها هو حدايا، هذا هو حدايا، ها هو في الاندلس. علاش دار لي 12 كيلو؟ الا accepté ت الاخر غطلع لي 12 كيلو، هو راه قريب ليا حدايا. غريبة، نحيدو من هنايا.